طريقة عمل غريبة ديال الكوكو السميدة. نبداو بالمكونات. عندنا 3 ديال البيضات، زلافه ديال الكوك. يمكننا نزيدو الى شفنا بلي راه الخليط ديالنا باقي ما شربش. عندنا سميده رقيقه اللي ديجا غربلناها، كاس الزيت، كاس السنيده، ولكن يمكن غادي نزيد واحد نص كاس. عندنا هنايا القشره ديال الحامض، وقبيصه ديال الملح، خماره ديال الحلوى، وهذا معلقه ديال الكونفيتور سائل، وهاد الخماره من فئه 7 غرام، والسكر كلاص. كما قدمت لكم زينب المكونات كما هي. بغيت غير الاضافه فقط، بغيت نقول لكم بان الكوك من الاحسن تجيبوا الكوك اللي كيكون النكهه ديالته مجهده وكيكون كيطلق الزيت، كتكون فيه النكهه ديال الكوك عاطيه، هو اللي كتجي الحلوه به بنين وكيكون بحال هكا كما كتشوفوا رقيق. ما تشريوش هذاك الغليظ الحرش، كيكون باسل ما فيهش النكهه ديال الكوك، وحتى الحلوه ديالو كتجي عيانه. المهم نبداو بطريقه التحضير. غنبداو بطريقه التحضير وخليكم مع زينب. غادي نبداو على بركه الله. انا نوضع لكم المكونات وزينب غادي تخدم معكم. بسم الله. اول حاجه كنديروا هي البيض. كنديروا 3 ديال البيضات. البيضات غادي نضيفوا لهم كاس ديال السكر سنيده. خلطي المكونات زينب. هنا غادي نضيف واحد نص كاس ديال السكر سنيده، تقريبا نص كاس، غير 4 كاس، 4 كاس ديال السكر سنيده. غادي نضيفوا القشره ديال الحامض والقبصه ديال الملح. غادي نضيفوا معلقه ديال الكونفيتور ديال المشماش، يكون سائل اولا معلقه ونص. من بعد ما يتخلطوا المكونات مزيان بحال هكا كنخلطوا. غادي نضيفوا الكاس ديال الزيت. من بعد ما يتخلط لينا الخليط مزيان، شوف برافو عليك مزيان، غادي نبداو باضافه السميده والكوك ثم الخماره. دونك غنضيف الخماره ديال الحلويه الاولى اولا البيكنج باودر، بالنسبه للاخوان في الدول العربيه. وغنبداو باضافه السميده والكوك، وفي حاله ما احتاجينا المزيد غادي نزيدو. المهم الا زدنا غادي نوريكم داكشي اللي زدنا. بسم الله. خلطي. دونك العجينه بدات كتقال معانا هنايا. غادي يمكن لينا نستعملو نكملو باليد، نضيفو الكوك ومن بعد نشوفو. نشوف. المهم حنا غنستمروا هكا تنكملوا الزليفه اللي عندنا ديال الكوك والزلافه ديال السميده ونرجعوا لكم.
هنا نستمروا بالاضافه، مازال ما كملناش الزليفه اللي عندنا ديال السميده والكوك. اللي بغى يخلط بيديه ممكن، باليد كيكون افضل، كتحكم في الخليط مزيان. نضيفوا هادشي اللي بقى لنا ديال الكوك. او نستمروا بالتحريك بحال هكا. هنايا غادي نكملوا بيدينا لان العجينه تقالت، الخليط تقال معانا، دونك الخدمه كتجي صعيبه بالخلاط. من الاحسن نخلطوا بيدينا. بحال هكا تجمعات معنا النيت، كتجي بحال هكا، ما تكونش قاصحه بزاف وما تكونش مرخوفه، بين وبين تقريبا غاديه للقصوحيه. دونك غنكتفيو بهذا القدر. شاط لينا هادشي ديال السميده، تقريبا 2 معالق اونس اولا 2 معالق ديال السميده. غادي نخليوها ترتاح شويه مده ديال واحد 4 ساعة، ومن بعد غادي نكوروها وندوزوها في السكر كلاصي ونديروها في اللاطه ديال الفران. كنديروها كما العاده. بالنسبه اللي عنده الفران ديال البوطه غادي نديروها من التحت حتى تشقق ونطلعوها لفوق، واللي عنده فران ديال الضو غادي نديروها نشعلوا ليها من الفوق للتحت حتى طيب، ونرجعوا معكم بعد 4 ساعة على ما ترتاح ونكملوا. هنايا كنغطيوها بهاد الغطا ديال الزلافه النيت ونخليوها ترتاح ونرجعوا معكم بعد 4 ساعة. هنا من بعد ما ارتاحت لينا العجينه ديالنا غنبداو في التكوات ديالها. هنا كيف ما كتشوفوا كتجي بحال هكا، كتجي ناعمه وفي نفس الوقت تصلح تكور. غنصايبوا معكم شي كويرات باش تشوفوا كيفاش كنديروا لهم. وحاجه اخرى، مظهر اختياري، الا بغيتو تستعملوا مظهر باش ما تلصقش لكم يديكم مع العجينه يمكن لكم تعملوه، والا ما تلصقاتش ما نحتاجوش. دونك غنبداو نكورو، نتعاونوا انا وزينب باش نسربيو دغيا. كناخذوا عادي العجين ديالنا، ممكن ديروها كبيره ولا صغيره على حسب الاختيار. هنا كما كتشوفوا ما كتلصقش، دونك بلا ما نحتاجوا مظهر، لان مظهر كيفزق لينا غير السكر كلاصي وكتخسر لينا الغريبه، ما كتجيش في المنظر في الشكل ديالها زوين. داكشي علاش من الاحسن نديروها ناشفه بحال هكا. من بعد كندوزها في السكر كلاصي كامله، كنضغطوا عليها شي شويه الا مبغيناهاش تجي طالعه. كما كتشوفوا الغريبه كتجي بحال هكا، يعني واقفه ما كتلصق في اليد ما والو. بحال هكا. بغيتو يعني دوزوها في السكر كلاصي كامله ممكن، بغيتو ديروا لها غير وجه واحد وتقلبوها يعني في اللاطه ممكن. انا كنفضل نديرها بحال هكا، وكنحاولوا دائما نديروا على السكر كلاصي مزيان. هاد السكر كلاصي بلا ما تخافوا منه، السكر كلاصي سبيسيال كيكون مزيان. ما تاخذوش هذاك الباكيات اللي كيكون محجر قاصح، خذوا هذا ديال العبار كيكون خفيف وما مكركبش وما كيتحرقش في الفران. سكر كلاصي الاخر ديال الساشيات اللي كيكون يابس كديروا في الغريبه كتحرق لك الغريبه.
المهم هنايا نستمروا بحال هكا. هذه غير كنصيحه، دائما فاش تبغيو تاخذوا السكر كلاصي وصيو من الحانوت يعطيكم السكر كلاصي اللي سبيسيال اللي مزيان واللي ما محجرش. كنديروا بحال هكا ونوضعوها في لاطه بحال هكا اللي سبق لينا ودهنا. يعني هذا السكر كلاصي راه ما كيكونش حلو بزاف لانه كيكونوا مخلطين معاه النشا، ما كيكونش حلو بزاف. يعني واخا ديروا السكر كلاصي بالزايد هكا فوق منه ما تخافوش منه. المهم غادي نكملوا بحال هكا تنعمروا نعمروا اللاطه ديالنا. بحال هكا ومن بعد كنضغطوا عليها شي شويه بحال هكا. غادي نستمروا بحال هكا تنساليو الكميه اللي عندنا كامله ونرجعوا لكم باش ما يكونش الفيديو طويل. هنا عمرنا اللاطه الاولى، غادي نستمروا بحال هكا نعمروا اللاطه الثانيه. كنضغطوا عليها شويه. دونك انا غندير غير في هذه الثانيه لان مبقاتش ليا كميه كثيره. نديروا لها السكر كلاصي بحال هكا وكنضغطوا عليها شويه ونهزوها. كنضغطوا عليها ونهزوها، كنضغطوا نهزو. غنشعلوا الفران نديروها من التحت ومن بعد غادي نديروها من الفوق. دونك الغريبه ديالنا هي هذه. من بعد ما خرجناها من الفران باقا سخونه كتجي بحال هكا. كنتمنى يكون واضح. كتجي سخونه. غادي نخليوها حتى تبرد مزيان وغادي نحيدوها نديروها في طبسيل. من بعد ما خرجت الحلوه من الفران غادي وبردات، خصنا نخليوها حتى تبرد باش نقلعوها، حيت الا قلعناها قبل ما تبرد غادي تقلع. غادي نحطوها في طبق التقديم. وكانت هذه هي الغريبة ديال اليوم. كنتمنى تعجبكم الوصفة، تاكلوها بصحة وراحة. انا غد معكم وحده نقسمها باش تشوفوها كيف كتجي من الداخل. على هذا الشكل كتكون معلكة ولذيذة. كما كتشوفوا كتجي معلكه ولذيذه والمذاق ديال الكوك فيها مجهد لاننا صاوبناها بالكوك اللي مزيت. كنتمنى تعجبكم الوصفه وتجربوها، راه كتجي زوينه. كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، والى هنا تنتهي حلقتنا، والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله. باي باي.